بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي خواتاتي، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير في احسن ظروفكم واحوالكم، ونكونوا استمتعتوا بالعطله الصيفيه. ودابا كما كتعرفوا راه دخول المدرسة على الابواب. نتمنى لجميع التلاميذ موسم دراسي موفق ان شاء الله، ونتمنى حتى الامهات يكونوا في صحة جيدة واستعدوا النشاط ديالهم باش الفياق بكري ان شاء الله. وعندنا وجبة من الوجبات اللي كيبغيوها الدراري الصغار اللي هي الكريب الحلو بالشكلاط. تابعوا معايا الوصفة وما تنساونيش ب les likes ديالكم، الاشتراكات ديالكم، الاعجابات ديالكم. ندوزو للمقادير. في المقادير كما كتشوفوا عندنا هنا شوية ديال الملحة باش ما تنساش ليا، عندي ثلاثة البيضات، عندي واحد ال sachet ديال السكر بنكهه ال vanille، غنديرو نص الحليب ونزيدو عليه واحد الكاس من الاخر الدقيق الكافي، عندي ثلاثة المعالق ديال السكر وجوج معالق او ثلاثة ديال الزيت. هادو هما المقادير اللي كاينين. ايوا غنخلي البنيته هي اللي غتخلطو لحقاش عزيز عليها، هي اللي كتصاوبو ديما، هي غتصاوبو غير هي. يلا زيدي. دابا ندوزو لطريقه التحضير. يلا دعاء، شنو غديري؟ بيض. ملي غنديروا البيضات نزيدو عليهم لو 3 المعالق ديال الزيت، ودابا هي غنطربهم كما كتشوفوا. غادي نطربوا البيض مزيان كما كتشوفوا، الطريقة العادية بحال كنصاوبوا ديال الكيك. هي راه ما كتبغيش تهضر حشمانه زعما. يلاه شنو غديري دابا؟ السكر. يلا نضيفوا عاود 3 المعالق ديال السكر. نديرو دابا ديك ال sachet ديال ال vanille، ودابا كما كتشوفوا راه غادي تزيد الحليب. يلا نديرو نص لتر كما قلت لكم كامل، ها هو. هي الوصفة فيها غير نص لتر تاع الحليب وجوج بيضات، جوج معالق ديال الزيت ومعلقة ديال السكر، وحنا زدنا معلقه السكر. المهم زدنا شوية في المقادير باش تجي كمية كثيرة تقدنا وصافي. هذا ما كان. دابا غادي نزيدو من نص لتر الاخر، غنزيدو يعني كاس كبير اللي هما جوج كيسان صغار. المهم دابا غنزيدو الطحين. شحال غنديرو ديال الطحين؟ على حساب. ايوا المهم ديري الكمية اللي تكفي. زيدي حداك هذاك الطحين هنايا. المهم غنخلطو الطحين ديالنا مزيان. شوفوا راه كيجي كريمي، ها بحال الكريم، ما ثقيل بزاف ما خفيف بزاف. شفتوا؟ دابا شوية ندوزو الخبزة، نبداو نهزو نديرو في المقله كتكون ما كتلصقش، نديرو بهاد الطريقة. باش يجينا رقيق خصنا ما نديروش كمية كبيرة من الخليط. المهم كنديرو فوق النار يطيب ونتلاقاو من بعد ما يطيب ان شاء الله. وهنايا كما شفتوا راه كيتحمر على حساب اللي كيبغيه محمر بزاف كيزيد. هنا راه زدنا حمرنا شوية اكثر. ها هو الشكل، وكما كتشوفوا ها نتوما شحال عطانا. هكذا ها هي الكمية، هي كتشوفوا. المهم دابا غنبداو نصاوبوهم. المهم عندكم شوكولاتة الدهن ديروها. المهم بنادم يقضي بداكشي اللي عنده في الدار، ماشي مشكل. غير شوية الشوكولاتة مع الحليب اللي كندهن به حتى هو كيجي زوين، يعطي مذاق زوين. وكما كتشوفوا خواتاتي هذا هو الشكل النهائي ديال الكريب اللي وجدت لينا لاله دعاء. راه جا لذيذ بزاف، عجب موالين الدار. المهم جا زوين ولذيذ. رافقته بهاد petit pain حتى هي شريتها غير من المخبز على برا. درناهم الكسكروط. ايوا لا عجبكم الكريب ما تنساوش تشجعوا دعاء بواحد like باش تبقى دائما تدخل الكوزينة. المهم وتشجعوني حتى انا بشي like وتعليق والاشتراكات ديالكم. وكان اخواتي هذا هو الفيديو ديال نهار اليوم، نتمنى انه ينال اعجابكم وما تنساونيش بالدعم ديالكم، وشكرا لكم بزاف، والى فيديو اخر بحول الله.